السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في قناة المشاهير، قناة القيمة، قناة الكبيرة تاعكم اثاث الثقة. اثاث الثقة كما عودتكم لطلباتكم بزاف، هاد الخطرة راح نوريكم les tables salle à manger، كاين في ال quatre chaises، في ال rond، في ال carré six chaises، كاين كل الانواع في محلات اثاث الثقة. قبل ما نبداو مع les tables تاعنا في salle à manger، حبيت نذكر les clients تاعنا، حبيت نذكر العائلة كبيرة اننا يوم الاثنين القادم ان شاء الله راح تكون مسابقة واحدة اخرى تاع فيسبوك. المسابقة هذه اللي فيها toujours صالون مرسى من محلات اثاث ثقة، بعد ما درنا واحدة مع خونا هشام كوك، هذه الخطرة راح تكون واحدة spéciale من محلات اثاث ثقة. toujours رانا نجيكم بالمفاجاه، الهدية القيمة اللي هو صالون مرسى، حب يقول صالون ولا في الاحلام، كبير كبير بزاف وشباب شباب بزاف. ان شاء الله يكونوا كل واحد اللي راه في قلبه حاجة ان شاء الله ربي كما يقول لك يوفقوا فيها وربي يفتح عليه، وان شاء الله كاع تفوزوا اي حاجة، كل كبيرة وكل صغيرة من محلات اثاث ثقة، ان شاء الله كاع تربحوا معنا. نبداوكم ب la table salle à manger. الطابله هذه اللي حب يقول حاجة ما شاء الله، خدمنا لها كما يقول لك كراسة تاعها، six chaises تاعها كامل barreaudage ف le hêtre massif، حاجة ما شاء الله. درنا لكم من الفوق زجاجة teintée، السعر تاعها اللي راهو ب 10 ملايين و800، و bien sûr المساعدة من محلات اثاث الثقة. نولي لكم un autre table، table هذه اللي iPhone بصح في ال flammé، هذه الخطرة اللي جات الكرسي تاعها شباب شباب anti-tache، toujours في الباج. شو la finition خويا، شو la finition، حاجة ثقيلة، حاجة ما شاء الله، حاجة اللي toujours يتباهى بها ال client تاعنا امام العائلة تاعو ولا امام les voisins ولا صحابو ولا كامل الحباب تاعو. هذه الطابله اللي راهي السعر تاعها 11 مليون و800، حاجة اللي كيما قلت لكم bien finie. Bien sûr نساعدوكم والتوصيل toujours مجاني من محلات اثاث الثقة. الطابله اللي دخلت هذه جديدة، nouveau modèle، خدمناها كامل en bois capitonné، la finition تاعها حاجة ما شاء الله. شو la finition، شو الكرسي تاعها كيفاش داير bien fini. انا كي ندور لكم هكذا تفهموا بلي capitonné في الظهر، la finition هاي la finition كامل باش تعرفوا. هذه الطابله اللي دارت 12 مليون و800، شو le pied تاعها حاجة كما يقول لك كامل اتقان، متقونه باتم معنى الكلمة. السعر تاعها اللي راهو 12 مليون و800، bien sûr نساعدوكم. الطابله اللي دارت ال buzz اللي راح تكون كما يقول لك حاجة لاول مرة تعرض، الطابله هذه quatre chaises في ال rond، اللي دومونداو ال rond، انا جبنا لكم style importation بصح هي محليه 100%. La finition تاعها كما يقولوا 10 ملايين و800 برك خويا العزيز. شو la finition خدومه كامل miroiré، شو من تحت ال pied تاعها، شو من تحت كيف مخدومة، شفت la finition تاعها كيف مخدومة ولا في الاحلام. اللي يشوفها يقول لي هذه تاع l'importation، بصح تكون غير محليه 100%. الكرسي ديالها capitonné تاعها toujours في الظهر وفي في الظهر تاعها وفي المقعده تاعها. هاوليك le pied تاعها style gazelle. السعر تاعها راهو كما قلنا لكم خوتي وخواتاتي راهو ب 10 ملايين و800. نولي لل table ovale، table ovale اللي très très demandée، السعر تاعها كما نقول لكم نقص شوية راهي ب 10 ملايين و800. حاب يقول bien fini la finition راكم تشوفوا فيه الظهر تاعها حاجة في ال large، شو large large بزاف ما شاء الله bien fini كما يقولوا. هذه الطابله اللي راهي ب 10 ملايين و800، toujours الزجاجة من الفوق، قاعدة زجاجيه من الفوق اللي مخدومة teintée، le pied تاعها من تحتها. ها قدامكم la finition، ها قدامكم الطابله اللي تعجبكم عيطوا عليها، اتصلوا بها، رانا هنايا باش نفرحوكم باش كما يقولوا نتهلاو فيكم. ما عليا في الاخر واش نقول لكم، غير تهلاو في ال j'aime، كثرونا abonnez معانا، اي حاجة اي استفسارات نستناو اتصالاتكم على الارقام هذوما. ها قدامكم الارقام، هاهم الارقام هنايا، اي حاجة اتصلوا بينا ولا abonnez ولا في ال commentaire، انا نقراو كل كبيرة وصغيره. واش راح نقول لكم، ما عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم، بارك الله فيكم على المتابعة، واخر الكلام سلام، صحة شريبتكم.